السلام عليكم. كيف بدأت الحياة؟ هذا السؤال وسؤال الحلقة السابقة كيف ظهرت المعلومة من أصعب الأسئلة في العلم التجريبي المعاصر على الإطلاق. يقول عالم الأحياء الأمريكي والمتخصص في أبحاث بداية الحياة ستيوارت كوفمان، يقول: أي شخص يخبرك أنه يعرف كيف بدأت الحياة على الأرض علمياً فهو إما أحمق أو مخادع، فليس هناك إنسان على وجه الأرض يعرف علمياً كيف نشأت الحياة. وعلى موقع Scientific American العلمي وتحت مقال بعنوان لا تخبر المؤمنين بالخلق الإلهي المباشر أن العلماء الماديين ليس لديهم أي فكرة عن كيف نشأت الحياة على الأرض. يسرد الكاتب تحت هذا المقال كل فرضيات الملاحدة في هذا الباب، باب كيف نشأت الحياة على الأرض، ويبين سخافتها. فقضية كيف نشأت الحياة قضية لا يمكن تفسيرها وفقا للرؤية المادية. وهنا قد يحتج علينا ملحد ويقول: لكن ألستم بذلك تستخدمون مغالطة إله الفجوات؟ كلما جهلنا شيئا قلتم إذن الله هو الذي أوجده. هكذا يحتج علينا الملحد، والجواب: نحن نستدل بما نعلم وليس بما نجهل. نحن نستدل بما نعلم وليس بما نجهل. نستدل بالنظم المعلوماتية المعقدة التي توجد داخل كل كائن حي. راجعوا الحلقة الماضية حتى تعرفوا الورطة الإلحادية أمام النظام المعلوماتي الذي بدأت به الحياة. فنحن نحتج بما نعلم وليس بما نجهل. نحتج بنظام التشفير الرباعي الذي دونت من خلاله كل المعلومات التي يحتاجها الكائن قبل أن يظهر، وبمنتهى الضبط 4 مليارات معلومة مدونة بنظام تشفيري داخل كل خلية من خلاياك. البديهة العقلية تقول أن هذه المعلومات بما أنها موجودة بل ومشفرة فلا بد لها من موجد، خالق عليم قدير. فما بالنا وهذه المعلومات المشفرة تتحول إلى لحم ودم وأعضاء ووظائف وهرمونات وإنزيمات غاية في الضبط والإتقان والوظيفية. فهذا احتجاج بما نعلم، والبديهة العقلية تسوق هذا الاحتجاج للتسليم بالخالق العليم القدير. والذي ينكر نتيجة هذه البديهة العقلية هو المطالب بتقديم الدليل ولسنا نحن. والذي ينكر نتيجة هذه البديهة العقلية واقع حتما في ورطة، ولن يخرج من هذه الورطة إلا باستخدام الخرافة أو إنكار البديهة العقلية. نحن نحتج بأننا بكل علومنا وجامعاتنا أصبحنا نوقن أن المركبات الكيميائية مهما تعقدت فلن تنتج حياة. فكيف ننسب الحياة لبيئة الأرض الأولى ونحن لم نستطع أن نوجدها بكل قدراتنا العلمية والعقلية؟ What we never observe, ever, is non-living chemicals forming a cell. So in a sense, we have a field of research where the important action has already happened. كيف لهذه الجامعات والمعامل العملاقة والعقول المبهرة، كيف لها جميعا ألا تعرف كيف تنتج ولو أبسط صورة من صور الحياة؟ ثم يصر الملحد أن الحياة نشأت بالصدفة في بيئة الأرض العشوائية الأولى. إذن فمن الذي يجيب بالفجوات المعرفية، نحن أم الملاحدة؟ الملحد لا يعرف كيف نشأت الحياة، ولا كيف ظهرت المعلومة، ولا كيف نشأت نظم وأعضاء وهرمونات الكائنات الحية، ولا يعرف حتى كيف ظهر الكون. ثم ينسب كل ما يجهله للطبيعة الأكثر منه جهلا. إنه يسلم عقله لفجوات معرفية لا حصر لها. كلما جهل شيئا نسبه للطبيعة العشوائية. الملحد يعيش في عالم من الفجوات، فجوات ماض ينسب له حصول هذه المعجزات، وفجوات مستقبل ربما نعرف في المستقبل كيف حصلت هذه المعجزات. فيوتشر جابس،
هكذا يعيش الملحد. بينما المؤمن بالخالق يحتج بما يعلم، يحتج بما رصده من نظم معلوماتية، يحتج بالنتائج التي رصدها العقل بالنظر والبحث. إذن المؤمن يسلم بالدليل، بينما الملحد يسلم بالوهم والأمل والتخمينات البعيدة. فالملحد يقوم بترحيل مشكلاته إلى حيث نكون غير موجودين، وقد كفروا به من قبل، ويقذفون بالغيب من مكان بعيد، يضعون أي افتراضات تناقض ما تحت أيديهم. بينما المؤمن يسلم بالبراهين والأدلة التي تحت يده. إذن الذي ينكر التصميم والمعلوماتية المحيطة بنا في دلالتها على الخلق والإتقان هو المطالب بتقديم الدليل ولسنا نحن. وهنا سؤال: هل يحق للملحد استخدام حجة المستقبل، حجة الإيمان بفجوات مستقبلية، الإيمان بأن المستقبل قد يخبرنا بكيف نشأت هذه النظم المعلوماتية وكيف ظهرت الحياة؟ الجواب: لا يحق للملحد أن يفعل ذلك إطلاقا، لأن الرجم بالغيب باستخدام المستقبل لا يكون إلا في الممكن العقلي contingent existence، الشيء الذي من الممكن عقليا أن يحدث. ونشأة الحياة ذاتيا في بيئة الأرض الأولى هذا محال عقلي وليس ممكنا عقليا، لأنها لو كانت ممكنا عقليا لاستطاع البشر بأقل جهد وفي كل مكان أن يوجدوها. أما كون البشر بكل علومهم وجامعاتهم ومعاملهم وعقولهم لا يستطيعون أن يوجدوا ولو أبسط صورة من صور الحياة، فالأمر لا يخضع إطلاقا للممكن العقلي. فالذي يقول أنا سأكفر على أمل أن يجد المستقبل حجة لكفري فهذا من أضل الناس عقلا. هل تعلم أن المؤسسات العلمية العملاقة وليس المؤسسات الدينية وضعت مؤخرا جوائز مالية ضخمة لمن يستطيع أن يجيب عن سؤال كيف ظهرت الحياة، وآخرها جائزة ب5 ملايين دولار وضعت في جامعة أريزونا لمن يجيب عن سؤال كيف تشفر المعلومة داخل الشريط الجيني. فهل هذا ممكن عقلي في بيئة الأرض العشوائية؟ مبلغ مالي بهذا الحجم مقابل أن تصمم لنا جزءا يسيرا من شريط جيني، ولو حتى أبسط من الشريط الجيني في البكتيريا بملايين المرات. ما نحاول القيام به هو تشكيل شكل من أشكال الحياة يكون أبسط نموذج من أشكال الحياة، وسينتج شيء أخف وأصغر بملايين المرات من بكتيريا صغيرة حديثة. هذا منتهى الأمل، شيء أبسط من البكتيريا بملايين المرات. قال الله عز وجل: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. وقال الله عز وجل في الحديث القدسي الصحيح المتفق عليه: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة، والذرة هي صغار النمل، أو ليخلقوا حبة أو شعيرة. أخلق الشريط الجيني في حبة قمح. معك العقل والكيمياء المعقدة والمعامل العملاقة والتصميم، ومع ذلك لم تنتج شيئا، لم تنتج نملة صغيرة بل ولو أصغر من البكتيريا بملايين المرات. فهل من الممكن العقلي أن أرضا صماء جرداء عشوائية تنتج البكتيريا والإنسان؟ كيف تحكمون؟ والعجيب، وهذا أنا تعجبت منه، أن العلماء اجتمعوا مرة أخرى قبل شهور قليلة، وتحديدا في آخر مايو في الجمعية الملكية للعلوم بلندن. من أجل ماذا؟ من أجل مضاعفة قيمة الجائزة لتصل قيمتها إلى 10 ملايين دولار. 10 ملايين دولار ليس كتحد لإيجاد حياة، بل فقط لمجرد تصنيع شريط جيني يشفر المعلومات. هذا أصبح هو المطلوب منك لا أكثر حتى تحصل على الجائزة. تصنع شريط جيني يشفر المعلومات. Well, good morning. Thank you. It's an honor to be here at the Royal Society. Well, so
we're here doubling the prize amount, and it's the first significant activity I've had here in Europe. فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو شعيرة. العلماء بأنفسهم هم اليوم من يتحدون البشر بهذا التحدي. عندنا ملايين الشفرات المتراصة التي ظهرت فجأة بمنتهى الضبط في أبسط الكائنات الحية. أيهما أقرب للعقل؟ ولما تحت أيدينا من علم ومعرفة؟ التصور الإلحادي أم الخلق الإلهي؟ دع عقلك يعمل ولو على حساب هواك. صحيح أنا لم أخبركم أن الملحد العربي ما زال يعتقد أن العلم استطاع إيجاد حياة. نعم، ويحيلنا الملحد العربي كثيرا إلى تجربة كريغ فينتر التي أجراها قبل سنوات. وكريغ فينتر مليونير أمريكي شهير، وها هي ورقة كريغ فينتر العلمية أمامكم على الشاشة. ما فعله فينتر تحديدا؟ أحضر فينتر ميكوبلازما حية بالغشاء الخاص بها، بإنزيمات الخلية وعضيات الخلية ومجموعة كاملة من الجينات داخل نواة الخلية. ثم أدخل فينتر مجموعة من القواعد المصنعة داخل الخلية، قامت بعمل أكثر من نسخة من هذه القواعد. إذن ما قام به فينتر هو مشروع عمل داخل خلية حية، خلية بغشاء الخلية، بإنزيمات الخلية، بمجموعة كاملة من الجينات داخل الخلية. الحائز على نوبل في علم الأحياء بول نيرس قال: عمل فينتر إنجاز كبير، لكنه لم يخلق حياة صناعية. لكن الملحد العربي ما زال مصرا على أن فينتر أوجد حياة صناعية. جيم كولينز أستاذ الهندسة البيولوجية في جامعة بوسطن يقول: ما يزعجني هو أن بعض الناس تخيلوا أننا استطعنا خلق حياة. هذا لا يمثل خلق حياة. لكن الملحد العربي يصر على أن تجربة فينتر تمثل خلق حياة. والأغرب مما سبق أن كريغ فينتر بنفسه قال: إننا لم نخلق حياة من الصفر. We didn't create life from scratch. ليس هناك من يعتقد أن العلم أنتج حياة سوى بعض الملاحدة العرب. إذن فالحياة ليست ممكنا عقليا. الحزمة المعلوماتية العملاقة التي ظهرت فجأة بمنتهى الضبط في الشريط الجيني ليست ممكنا عقليا. ظهورك أيها الإنسان ليس ممكنا عقليا. واجب الحلقة اليوم في هذه الدورة، دورة تحصين العقل المسلم، أن يكون لك كراسة، أن يكون لك ملف وورد تدون فيه المعلومات والفوائد التي تسمعها أو تقرأها أولا بأول. تقوم بتدوينها بطريقتك الخاصة بأسلوبك الخاص، سواء المعلومات التي تسمعها في هذه الدورة أو التي تقرأها في الكتب التي أوصي بها. فالعلم صيد والكتابة قيد. الكتابة تقيد هذه المعلومات بحيث تنتفع بها متى أحببت. العلم صيد والكتابة قيده. قيد علومك بالحبال الواثقة. وقد ورد حديث في سنده نظر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قيدوا العلم بالكتاب. فأنت قد تحتاج في حوار مع ملحد إلى معلومة قرأتها قبل ذلك، فالكتابة تقيدها لك. ودائما استثمر ما تعلمته في نشره. انشر ما تعلمته على مواقع التواصل، فهذه زكاة العلم وفيها تذكير لك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. وليس هناك واجب في هذه الحلقة، فقط ندون ما فات من معلومات في هذه الدورة قدر المستطاع. والسلام عليكم.